من فعل هذا؟ ورجع الناس ودخلوا في بيت الأصنام، وأراد الناس أن يسجدوا للأصنام لأنه يوم عيد، ولكن تعجب الناس ودهشوا، وتأسف الناس وغضبوا، قالوا: من فعل هذا بآلهتنا؟ قالوا: سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا: أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال: بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. وكان الناس يعرفون أن الأصنام حجارة، وكانوا يعرفون أن الحجارة لا تسمع ولا تنطق، وكانوا يعرفون أن الصنم الأكبر أيضا حجر، وأن الصنم الأكبر لا يقدر أن يمشي ويتحرك، وأن الصنم الأكبر لا يقدر أن يكسر الأصنام. فقالوا لإبراهيم: أنت تعلم أن الأصنام لا تنطق. قال إبراهيم: فكيف تعبدون الأصنام وإنها لا تضر ولا تنفع؟ وكيف تسألون الأصنام وإنها لا تنطق ولا تسمع؟ ألا تفهمون شيئا؟ أفلا تعقلون؟ وسكت الناس وخجلوا.